حبك يا ربك، tellement فرحتوا، tellement توانسة بانت لهم حكاية كبيره. ماشي كاع توانسة اللي تبعوك. واحد اللي يدير réaction في الراب في يوتيوب دار réaction على تيك توك على بيني وبين كادر، tellement هي مقوده في الراب، هاي مقوده، ما كاش les réactions، ما هيش تجيب له في الراب. قال لك فوبيا روحك في التيك توك، ندخلوا في التيك توك. ومصممين تاعكم دايرين les lives ويقولوا دايرين لي شادي، زعما انا شادي وندير. دخلت كومونتيت له، ضحكت، يضحكوني هاد الامر، ما يزعجنيش، خاطر راهي مقوده الحالة. live يشوفوا فيه 20، واحد ال geste يشوفوا فيه 20 هكا. حبات له دوك يديرني زعما يصمم لي انا شادي. يا الضفادع واش داروني، سمكه، داروني حميده الستار كان شنو تاك مقود في راسك، ال moral طالع. نخرج ندير shopping، نشري training، ننسى ديني معاهم كاع. والمشكل اللي راهم يعزولك جزيريين، الجمهور لاك تقول جزيري راهم معاك، زعما يتبان لك باللي راهم معاك، هادوك ما همش معاك، هادوك هم contre. يقول لك علاش ما همش معاك؟ parce que هادوك يحبوا نورس وانت ما تحبش نورس، افهم فاهم. وانت تحب ضوحة وهما ما يحبوش ضوحة، افهم. نزيد نفهمك، اللي راهم يديروا التصاميم contre انا شوفهم كاع. انت دوك واش راك دير كادر، اي حاجة فيها عيب وراه يتبان لك فيها انت مقود، درت لها اعاده نشر اللي عليا كاع. واش يتبان لك؟ هاي يتبان لك باللي ال live طاح، لازم نعاودو نطلعوه بهاد العفسه. شوف اعاده النشر ديالك لاك دايرهم كاع عليا. انا العكس، واش هضروا فيك كاع عيتك، واش كلاشاوك مصممين تاعي، ما درت لهمش اعاده نشر كاع. شكون اللي راه حاب الفتنة لهنا؟ شكون؟ انت اللي تستفاد منها، انا ما استفدتش منها. انا راك تعرف ال live تاع خوك طالع بغنيه، بتحراش، باللعب، كيما حبيت تسميها سميها. انا طلعت معايا ضحى، دعمت نونو، ما سبيتها ما والو، ضحكنا والسلام عليكم. ولو كان تقول لي ضحى، لو كان تقول لي نونو سب ضحى ولا كذا، ناي باينه، انا كبير ونمرك. ما تقول ليش هكاك، طفله jamais قالت هكاك، jamais ورات لي. انا قلت لك من باب الاخر ال commentaire ديالك راه يضيع فيك كادر. قال هضر معاهم، قال خاوتنا علاش راكم تسبوا في الطفل؟ انت لا ما نعرفش، لا ما تد. لو كان نقولوا انت ما تقراش les commentaires وما تتبعش les commentaires، نهار اللي قالوا لك فوبيا راه يسب فيك ولا فوبيا لا ما تطلعش معاه، قلت لهم فوبيا سبني، يعني انت مش اللي يقرا les commentaires. عيب لو كان نقولوا انت زعما تيك ما قريتش ال commentaire، تقرا les commentaires وهذاك طلع عندك top commentaire. كيما نهار اللي قالوا لك فوبيا لا، فوبيا لا، جاو قالوا لك فوبيا لا، شكون اللي قال لك فوبيا لا؟ على بالنا بشكون لو يقول لك هكا، ماشي من جهتنا، هادو توانسة على بالنا شكون، ما يحبوش نونو ويحبوا جهة واحدة اخرى ماهيش متفاهمه. كادر لسان حلو يرضى على اللبه حبيبي، كونك كبير، انا انسان كبير عليك، مانيش نقول لك كبير عليك في التيك توك ولا كبير عليك.